اهلا البنات، اهلا زينة الفحلات، واش راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا ملاح وبخير وبصحة جيدة. صلوا على حبيب الله، صلوا على المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. شكرا على تعليقاتكم، شكرا على كلامكم الزين، تشجيعكم وحبكم ليا، حتى انا نحبكم ياسر خلاها طاساطاس ونموت عليكم. البنات اللي جاو جدد مرحبا بكم، ان شاء الله محتوى القناة يعجبكم ونكون دائما في المستوى. ما تنسونيش بال like وال commentaire. ناريمان والحقيقة في الدقيقة. على بالكم البنات les 3 jours هادو اللي فاتوا فوتهم ربي وحده يعلم بيا، مريضة صح ماشي تمسخير. على بالي كثرت عليكم بالشكاوي، mais الله غالب، لي من نشكي نشكي ربي سبحانه وليكم نتوما نفرغ قلبي. J'étais tellement malade و je déteste la fièvre، ما نكذبش عليكم. Malgré tout قمت بواجبي على أتم كيفاش يقولوا على أتم وجه واقيلا normalement. À part le ménage والحوايج هذوك ما j'ai rien foutu. راكم تشوفوا في الدنيا كيفاش مقلبه، و même الماكلة تقدروا تقولوا les 3 jours هذو ما طيبت والو. البارح جابوا لد mon beau-frère، قلت له شري لي ال poulet على الجمر وقلت ma belle-sœur les frites، النهار اللي قبله واقيلا des sandwichs. المهم واش نقول لكم، وليداتي مساكن اليومين هذو ما كلاوش خلاه الماكلة تاع الدار. تقريهم، تغسلي قشهم، تلبسيهم صباح، تنوضي تديهم يقراو، غير le trajet هذاك ربي وحده يعلم بيا فيه، surtout quand tu es malade هكا القدرة الجسدية ما كانش. Donc الدنيا كيما راهي تضرب تقلب. صورت لكم الصالون وما خفي كان اعظم. يا البنات قولوا لي برك نتوما كي تعودوا مرض، surtout هذوك اللي ما عندهمش يعني دارهم قدامهم ولا اختها تجي تعاونها ولا ميمتها ولا هكا الاخر، كيفاش تكون حالة داركم؟ Et c'est normal تكون هكا ولا بالك un peu pire que ça. المهم donc البارحة البنات كنت في حالة، حطيت الدراري يقراو ودخلت directement للدار رقدت. تخيلوا نتوما دخلت على 9:30، عطيتها بنومة للساعتين ونص، حليت عيني لبست قشي رحت جبت les enfants، mais حسيت روحي شغل j'étais bien، j'ai فادني كثير هذاك النوم اللي رقدته. كي دخلت العشية قريت دراري et tout، تعشاو حكموا بلايصهم رقدوا، رقدت حتى انا زدت عاودت رقدت. 3 تاع الصباح ناريمان debout. على بالكم 3 تاع الصباح كنت شغل شابعة نوم، وكي حليت عيني لقيت بلي تفاجيت هكا شوية، تفاجات عليا ذيك المرض وقراجمي. يا سلام هذاك الاحساس تاع كي تبداي ترتاحي قداش مليح، ça fait tellement plaisir. ونحمد ربي ونشكره ليل ونهار على الصحة، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. Donc نضت على 3 تاع الصباح، قعدت هكا شوية في بلاصتي، وليت رحت فرست هذاك الصالون بعد ما صورته لكم. فرست le salon، فرست القش هذاك كان لازم يتحط في la corbeille في la douche، فرست هكا شوية هذوك les sachets لازم نهبطهم لتحت. المهم فرست شوية، 4 تاع الصباح لقيت بنتي ناضت، قالت لك شبعت نوم، حتى هي ناضت فشربت الاخر الكونديا تاع هذاك، لبست قشها، دارت à gauche à droite، ما شعلتش la télé ما حبتش، هزت شوية التليفون، ريفيزات شوية المحفوظة تاعها. المهم دارت à gauche à droite. شوفوا نوضنا بالتسلسل، انا نوضت 3 heures، هي ناضت من الكبير للصغير على 4، ولدي ناض على 5. Donc اليوم تقدروا تقولوا نوضنا très à l'aise، من الوقت كفانا، لبسنا في عقلنا، ومن بعد عيطت لماما في التليفون قصرنا. وش نقول لكم مع ماما على الصباح على 5 تاع الصباح كم هي تروح تخدم، قصرنا قصرنا بلا كاميرا مع ماما ومع بابا. المهم ça nous a fait tellement du bien. طلعنا la terrasse كل en famille، صورت لكم شوية شحال c'est beau هكا كي تنوضي الصباح وتحلي الطاقة وتشوفي الضوا وهكا في تاع تيزي وزو تاع الاخر، c'est tellement beau. لبسنا المهم صبابطنا وتكلينا على ربي سبحانه. البارح je me suis pas garée juste à côté de la maison، كيما راكم تشوفوا الدنيا معمره، كاينه جنازه تحت الدار، ربي يرحم دعمر اللي مات، ربي يرحمه ويوسع عليه ويجعله من أهل الجنة يا رب العالمين، كان إنسان طيب جدا. البنات كاين des gens اللي ils te marquent في حياتك. Par exemple دعمر كنت كل صباح كي نوض صباح بكري، il est matinal، هو كي نجي خارجه نلقاه لبرا يقعد يحكي معايا، يحكي لي على الدنيا، يحكي لي على كيفاش فوتها، كيفاش هكا، il me donnait des conseils et tout. ربي يرحمه ويوسع عليه ويجعله من اهل الجنة. واحسن حاجة يقدر يديرها البنادم في حياته، bien sûr حوايج البنات الدين والصلاة والاخر، ربي يهدينا ويهدي جميع مؤمن فوق الدنيا، mais الحاجة اللي يقدر يخليها ثاني العبد في حياته من وراه انه يخلي سيره طيبة ويخلي الناس تدعي له دعوه حسنه ويخلي الناس تحكي عليه بالخير. ويخلي الناس لعل وعسى. نقول la preuve البنات، انا راني نقول ربي يرحمه ويوسع عليه، وانتم تقولوا ربي يرحمه ويوسع عليه وتقولوا امين، صح ولا ماشي صح؟ C'est ça، هذا هو le plus important، واش لازم يخلي العبد وراه. و bien sûr اللي يدي معاه يدي افعاله، هذيك حاجة باينه، هذه حاجة باينه. المهم donc رحنا la voiture، قلت لكم comme كاين الجنازة y avait pas de place، وخفت يحصروني وما نقدرش نخرج في الصباح، donc j'ai évité، وليت قاريت الفوق خلاه. Même دراري ça leur a fait du bien، ما نكذبش عليكم، كي مشاو الصباح heureusement ils étaient en forme. العام هذا وقيله لا شتا لا والو، ما كانش وقيله شتا البنات، ننساوه فرات برك، نديروه في خبر كان وفرات. Donc comme le mardi, comme tous les mardis، نريمان elle rentre pas à la maison. حطيت الدراري يقراو، وصلت على 7:30، حطيتهم يقراو ورحت directement عند la touche magique نشرب قهيوتي. Les croissants تاعهم هايلين، يعني on va pas se mentir، عندهم واحد les croissants البنات، واحد les pains au chocolat، la viennoiserie كل تاعهم مليحه، تهبل تهبل. وقبل ما نهضر على في الفيديو هذا، كل الفيديو تاع اليوم سمحوا لي عليه ما فيهش grand-chose، mais ما حبيتش نغيب عليكم. D'ailleurs دوك تلقاو حتى مقاطع متكرره، juste باش نطول شوية في الفيديو باش نحكي معاكم. Sinon البنات si je fais pas ça دير لي هذيك l'habitude تاع ما نحطش tous les jours les vidéos، وانا je veux pas ça، وعلى بالي نتوما ثاني vous voulez pas ça. وعلى بالي le plus important ماشي واش راني نصور، le plus important واش راني نقول. انا نفضفض لكم وانتم ترتاحوا لي وهي ماشيه. بنتي اليامات هذو راهي غير جايبتها عقاب les petits fours، عجبوها خلا، surtout تاعهم، يعني ما نكذبوش c'est délicieux. Donc toujours نشيل هذوك الشوكولا اللي يجيو هكا فيهم شوية الشوكولا. كاينين نهار اليوم ما شريت، شريت البارح الصباح، حطيتهم في الدار، و comme العشية كي ريكوبيريتها قالت لي maman je veux vraiment les manger، وليت ديت الطريق الاخرى وعاودت عديت عند la touche magique العشيه، هي شريت لها les petits fours، ولدي il a mangé des croissants. Et j'ai remarqué البنات كي يخرجوا من l'école quand ils ont faim، كي نشري لهم les croissants ولا الاخر بعد ما يحبوش يتعشاو، يشبعوا. Donc حتى هذيك تاع ياكلوا كي يخرجوا un croissant ولا الاخر ماشي، ce n'est pas vraiment une bonne affaire، parce que une fois ياكلوا ومن بعد يدخلوا للدار ils veulent pas، surtout كي يرقدوا على 8، ما كانش هكا الوقت ياسر ياسر. قولوا لي نتوما بداو les compositions، بداو les devoirs، مازال راكم مع les révisions؟ ربي ينجح وليداتي وينجح وليداتكم يا رب العالمين. على بالكم البنات كي نقعد نشوف مع les enfants ونقعد نشوف la pression اللي عايشينها وليداتنا في العصر، في الوقت اللي رانا فيه تاع القرايه، نقول مساكن والله الله يكون معاهم. حنا on avait pas quand même cette pression. انا نشفى كنت نخرج نلعب برا، les révisions في الدار، وهذيك نشفى حتى كبرت هكا باش ولينا ريفيزيو ياسر في الدار. Mais في الصغر، قالت لي بنتي قبيلة قاعدين نحكيو، ماشي قبيله، شفتوا جيت نكذب، الصباح البنات، non ماشي الصباح، كيف كيف، صاي حتى المخ راح. البارح قلت لكم كاينه الجنازه، donc ma belle-sœur اللي تسكن juste à côté هنا ماشي بعيدة جات، رحت انا وياها العشية الجنازه. Donc كي دخلنا من برا، الدراري خليتهم في الدار مع ma belle-sœur اللي عايشه معايا، وانا و ma belle-sœur الاخرى رحنا للجنازه. كي دخلنا وصلتها للدار، نحكي لكم ب les détails يعني باش تفهموا à peu près. كي وصلنا، كي دخلنا من الجنازة وصلتها لدارها، c'est pas très loin، يعني هنا نقولوا واحد 5 minutes بركا بالطوموبيل. كي رجعت قاريت الفوق هكا، donc مشيت انا وبنتي شوية à pied، وكي جينا ماشيين à pied قاعدة تحكي لي مسكينه واش la conjugaison في le futur، l'imparfait، الاخر هكا هكا. قالت لي نتوما كي كنتو صغار واش كنتو تقراو؟ قلت لها انا نشفى على روحي quatrième année كنت نقرا سلمى va à l'école، صح ولا لا البنات؟ C'était vraiment des phrases simples، des phrases هذاك واش كنا تهجيهم déjà الاخر. On n'avait pas ces pressions، on n'avait pas القراية هذه الزايدة بكري. سنه اولى مازلنا حتى ما نعرفوش الحروف، دركا سنة اولى يدخلوا مساكن يصدموهم ب les textes هذوك الكبار، والله العظيم c'est malheureux فرات. المهم كملنا شربنا القهوة تاعنا البنات، وحبيت نقول لكم شكرا لكل وحده تحب تجي تشوفني لتم، وشكرا لكل وحده تجي تحوس عليا. والله que ça me touche énormément عند la touche magique، ça me touche énormément البنات. ان شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير يا رب العالمين، وما ديروش على صوتي ما زلت مريضه. قلت لكم هنا البنات رحت باش نمبريمي وراقي. قولوا لي ناري روح يشري imprimante اليوم غدوه، اليوم غدوه، اليوم غدوه. اللي عندها une imprimante البنات d'une marque هكا مليحة و l'encre تاعها يكون de bon prix، ما تنساوش تخليو لي في التعليقات. انا عندي البنات 3 imprimantes ديال 3، c'est des Canon MG 300 ما نعرفواش MG je sais pas quoi. Le problème تاعهم مازالوا جدد، يعني تقدروا تقولوا ما استعملتهمش. وحده برك اللي استعملتها البنات. دوك نصور لكم غدوه واش درت بها l'imprimante هذيك، parce que كي رحت لداري تاع تيزي وزو ça fait une semaine de ça، رحت نتفقد et tout، donc جبت le livre هذا parce que عشت لتما البنات عام هكاكا، donc جبت le livre de recettes اللي كنت حاطاته لتحت وما صورته لكمش. La seule chose اللي درتها ب l'imprimante، mais sinon بعد البنات l'encre تاعها il est trop cher، ça veut dire l'encre صغير هكا noir et blanc برك يدير واقيلا 500 الف ولا beaucoup plus. انا راجلي يشريه ب 20 اورو من فرنسا، donc ce n'est pas vraiment une très bonne affaire d'utiliser l'imprimante هذه. Je préfère نشري une imprimante اللي يكون l'encre تاعها يدير 150 الف que نستعمل l'imprimante اللي عندي ونشريلها l'encre parce que فساد دراهم. فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ المهم donc خليو لي، على بالي بلي تفهموني، خليو لي لتحت الى si vous avez البنات une marque تاع imprimante اللي l'encre تاعها يكون le prix تاعو مليح كيما راني نشوف فيهم تاع القرايه دوكا تاع 150 mille، parce que حرت vraiment qu'est-ce que je dois choisir ولا qu'est-ce que je dois acheter. هنا البنات donc قلت لكم نروح directement عند واحد l'imprimerie، نقول لكم وين جايه، هايله بنات تيزي وزو، غير روحوا لتم parce que vraiment les prix عنده imbattables. اي حاجه تحقوها تلقاوها عنده، soit les livres، soit si vous voulez imprimer les livres، les mémoires تاعكم تاع القرايه، حوايج ولادكم، كلش كلش، و les prix تاعو ملاح. والله imprimيت عرام اليوم جاتني 14000. هذيك المره imprimيت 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 imprimيت، انا قلت تجيني واحد 200000، جاتني 34000. عجبني هذاك l'écrivain البنات، راني نسيت اسمه فات عليا، اللي دار le livre هذاك، شحال عجبني parce que chaque livre، كل نسخه قاعده تتباع لتم، il a écrit un petit mot بيدو، c'est mignon. المهم j'ai imprimé البنات واش يقولوا له ce qu'il faut pour les enfants. ومن بعد رحت عديت البولفار عميود عند une agence de voyage لتما باش نشوف هكاك. على بالكم les billets et tout يرقز العالي، حبيت نشوف les prix، حبيت نشوف. المهم parce que d'habitude البنات c'est moi qui achète le billet من هنا من Air Algérie، وكي تشريه من Air Algérie le billet ماشي كيما كي تشريه من فرنسا. Donc نفهمكم، انا راجلي déjà il n'a pas le temps de un، de deux، tout ce qui est internet ما يخربش فيه ياسر. Donc toujours البنات le billet c'est moi qui va، c'est moi qui achète من هنا. Mais l'inconvénient كي تشري من عند Air Algérie البنات، que tu vas te déplacer، تروحي ل Air Algérie، tu achètes le billet، يعطيو لك ورقه، تروحي حتى la banque، tu vas changer دراهم، ça veut dire لازمك l'euro، تهزي l'euro هذاك تروحي تمديه la banque يعطيونك الدينار، تعاودي ترجعي حتى ل Air Algérie تعطي لهم هذاك الدينار وتشري ال billet تاعك. Et هكاك la même chose pour le bagage، pour le double bagage. كيما على بالكم درك Air Algérie ما بقاتش كيما بكري. بكري كانت Air Algérie تشري le billet تاعك، عندك le bagage تاعك، ومن بعد l'excédent de bagage تخلصيه على حسب les kilos اللي عندك زايدين. ثورا non، ثورا يبدل الحال، c'est pas la même chose. ثورا البنات، ثورا ça veut dire maintenant، ثورا البنات non، tu achètes le billet تاعك، عندك les 10 كيلو، عندك les 23 كيلو هذوك زايدين، bon ماشي زايدين، le 23 kilos bagage هذاك de soute. وعندك البنات si tu veux acheter un double bagage ولا triple bagage، يعني تشري un deuxième bagage ولا un troisième bagage، tu le payes. Avec le bagage فيه 23 kilos، tu peux pas acheter moins ولا plus. إلا يجيك moins تولي تخلصي بالكيلو، والكيلو يخرج لك غالي ياسر ياسر ياسر. Donc de préférence تشري 23 كيلو واحد اخرين، يطيحوا لك واحد 40 اورو هكاك، entre 40 et 45 euros la valise الاخرى. انا toujours راجلي نشريو un deuxième et troisième bagage، mais كيما قلت لكم toujours هذاك l'inconvénient تاع تروحي تشري ال billet وتعاودي تروحي حتى l'agence وتعاودي هكا وتعاودي plutôt la banque et tout. Mais par contre لقيت une agence البنات اللي نصحوني بها ياسر ياسر، ورحت عندها، je me suis renseignée، قالت لك c'est nous qui font tout. يعني تروحي تقولي لهم، bon يعطيو لك les disponibilités اللي كاينين، bien sûr les dates et tout، انت تخيري le jour اللي حبيتيه وتخيري الاخر، تمدي لهم الدراهم ويدبروا راسهم هما، يروحوا la banque يصرفوا ولا يخلصوا من عندهم ب la carte ولا المهم البنات يدبروا راسهم. Donc انا كي نكمل ندير toutes les formalités et tout ن partager معاكم، si vous voulez bien sûr، خليو لي في التعليقات ن partager معاكم l'agence هذه، comme ça تنحي عليكم تعب كبير ياسر ياسر. هنا رحت j'avais un truc à faire عند واحد la boutique البنات، وكل ما ندخل تضربني الريحة تهبل تهبل تهبل. اليوم قلت له désodorisant اللي راكم دايرينه وشي هو؟ عطاني هذاك finalement اسمها la marque Stick البنات، ريحتها تهبل، je vais la chercher نشريها. J'ai récupéré bien sûr mes enfants à midi، ديتهم ياكلوا، ديتهم عند Algeria Chicken Algeria البنات. عجبني خلا عجبني soit في les prix تاعو، soit في l'accueil، soit في النظافه، soit في الماكلة تاعهم، c'est succulent. Donc on a commandé un sauté de veau، كيما راكم تشوفوا الماكلة tellement ياسر قعدت، و on a commandé des tenders البنات. تاع المرة هذه j'ai commandé غير 4 parts وهكاك قعدوا، وديت معايا tellement que vraiment les portions تاعهم كبار، et on a pris des بوراكات et c'était succulent، بنين ياسر ياسر البوراك تاعهم. On a très bien mangé و bien sûr اللي بقى ديت معايا à emporter. انا ندي معايا à emporter، عمري في حياتي ما كليت وخليت الماكلة وراي، parce que على بالي تروح directement la poubelle البنات. كي تعود ماكله نظيفه، soit تديها معاك للدار، tu la manges à la maison toi et tes enfants، ولا كي تعود ماكلتك نظيفة وعلى بالك بلي ماكله نظيفه، parce que يقول لك وحب لنفسك ما تحب، احب لغيرك ما تحب لنفسك. كي تعود ماكله propre وما مسيتيهاش بيدك وما مسوهاش ولادك وما لعبوش بها، tu le mets dans une petite boîte ولا تخرجيها تصدقيها تلقاي برا كاينين بزاف البنات اللي يطلبوا هذوك، tu les donnes، خير من انك تخليها يطيشوها في la poubelle. Chicken Algeria هذا البنات ماهيش publicité، راني نخلص بدراهمي، ورحت له par hasard، يعني رحت له par hasard البنات. جاي ها هو وين جاي. Donc البنات هنا اللي في تيزي وزو، donc نزومي لكم، راني نسيت حتى ال CEM واش اسمه، donc نزوميه لكم، ها هو وين الشهيد دردار، voilà دردار البنات سعيد تيزي وزو. C'est sûr البنات تاع تيزي وزو يكونوا يعرفوه، surtout pour les étudiants et tout. عنده des petites cartes، à chaque fois تاكلي يدير لك un petit tampon، كي توصلي 10 مرات la 11e fois elle est offerte من la maison. ومن بعد رحت، اليوم c'était une longue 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 journée، ما نكذبش عليكم، je suis très fatiguée، je suis épuisée وانا ندير même في المونتاج هذا. رحت البنات كي كملت من تم رحت درت ال vaccin لولدي في ال polyclinique تاع مدوحه، parce que انا بديت لهم les vaccins تاعهم لتما. Donc درت لولدي les vaccins، ومن بعد من ال vaccin non، درت له ال vaccin الاول، من بعد رحنا تغدينا، كملنا الغدا، من الغدا directement رحت البنات لل stade، parce que اليوم ولدي بدا les entraînements هذوك تاع ال football، donc حطيته à 14 في ستاد. ومن بعد نسيت انا، je croyais بلي le paiement يتخلصي تم بعد sur place، finalement il fallait verser دراهم في la banque. يعني الحق قالت لي بعقلك la dame هذيك، mais انا je voulais enlever ce problème. رحت حتى la banque la BDL، درت كلش، ما عطاونيش le reçu هذاك، وانا ولدي قريب يخرج، كانت 3:10 هكاك. خليت ma belle-sœur، رحت جبت ولدي، رجعت la banque لقيتهم راح يقفلوا، finalement il fallait la carte. المهم هذا كل وليت ما خلصتش، رجعوا لي الدراهم هذوك. Donc demain je vais faire ça، double travail وفرات. Donc هذه هي. ومن بعد دخلت directement للدار، وانا comme نضت على 3 تاع الصباح كنت ميته، ودخلت للدار ما رقدتش، ما خلاونيش ولادي نرقد، يعني داروا فيا ربي. قريتهم العشاء، ما حبوش يتعشاو comme tous les mardis parce qu'ils mangent très très bien برا. هذه هي البنات، غسلت شوية القش، نشرتو، ونتلاقاو في الفيديو الجاي، bye.